كي تشوف قائمة احسن المدربين، احسن قائمة فيها تشوف بيتكوفيتش كثير من الجزائر كاس العالم. اكيد فيه عديد من اللاعبين يعني يستحقوا يكونوا في المدرب القائمه. نهضة بركان، يعني احسن لاعب افريقي، احسن حارس، احسن لاعب شاب، احسن sélection، احسن مدرب. هذه لا نقاش فيها عديد من اللاعبين. مدرب اللي في المغرب ما ناش نقاش فيها، ولكن القائمة قلنا فيها خبث. وانا اقول فيها تاع حشو. وش كان كان واحدة اخرى، فريق اقل من 20 سنه. بلد واحد. نركزوا على البلد لان احنا قلنا بكل صراحة انه الكاف مختطفه، وهذه عملية الضرب تحت الحزام ما تزيدش الكاف الا نقصان من المصداقية ديالها. اليوم احنا نتاكدوا بلي من يتخذ القرارات على مستوى الاتحاد الافريقي هو الطرف المغربي، وعيب كبير اليوم يعني في تنافس على جوائز اللي عندها علاقة بمباريات كره القدم اللي شهد العالم باسره. ما تقدرش اليوم تكذب على العالم وتقول مثلا، نقولوا عموره احسن هداف في تصفيات كاس العالم على المنطقة الافريقية غير موجود. هذا امر غير معقول. قال اليوم المغرب هو اللي راهو حاكمها. من قبل كنا نتكلموا على مصر، خاصة على المقر في مصر، كنا نشوفوا بلي كانوا يحطوا لاعبين تاعهم والنوادي تاعهم. لو نرتبوا حسب المنطق، حسب يعني المفهوم la CAF، ممكن هذا نروحوا في هذه الطريقة، انه المنافسة الدولية تاتي في المقام الاول، اي ممكن، ومن بعد المنافسة القاريه، ومن بعد تجي منافسه الشرقاريه، يعني في l'Afrique ولا في اوروبا ولا في اسيا ولا في امريكا. ومن بعد تم استحداث الشان. هذه الشان موجودة غير في افريقيا يعني، وما عندهاش un grand impact. الشان هذه sur le plan médiatique ما كاش sur le plan médiatique، نجحت الا في الجزائر يعني sur le plan médiatique، بعد difficilement باش داروها، يعني ما عندهاش اهمية كبيره. وزيد بعد les U20 et les U17. بقدره قادر اليوم كي تشوف انت احسن المدربين تاع العام، انت تشوف وزن المنافسه، القيمة تاع المنافسه، يعني نقولوها بصراحه، يعني الشان ماهيش منافسه كبيرة من ناحية ال marketing، من حيث الاعلام، من حيث كل شيء، ماهيش منافسه. المنافسة تم استحداثها في وقت عيسى حياته والسلام باش يعطوا فرصة للاعب الافريقي انه يولي un joueur international senior. كي تشوف قائمة احسن المدربين، تشوف بيتكوفيتش مؤهل الجزائر لكاس العالم ما كانش في القائمه. تصيب مدرب نهضة بركان هو النادي المغربي، هو مدرب تونسي. شعباني. شعباني. وتصيب مدرب تاع الشان تاع المغرب، وتصيب مدرب تاع les U20 تاع المغرب، وتصيب وليد الركراكي تاع l'équipe senior. هذوك فاهم هذه تسمى les U20 كاين تاعهم، والشان كاين تاعهم، وال senior كاين. كان حاجة واحدة اخرى، فريق اقل من 20 سنة راهو حطوهم من فريق السنة ولا في المنتخب السنة لاول مرة في سابقه. معليش، انا معليش نقدر نفهمها، نقولوا معليش فازوا بالكاس العالم، ولكن هنا كنت تقرا باللي هما حسبوا من 6 جونفي حتى 15 اكتوبر. Oui. 15 اكتوبر. المنتخب انا ذاك لم يتوج. المنتخب لا يتوج، كان مازال ما توج بال كاس العالم U20. مازال ما وصلش la finale، وما ننساش ما فازش بالكاس افريقيا، خسرها ضد جنوب افريقيا. معليش جنوب افريقيا اللي فاز بالكاس ما كاشو هنايا، عندهم المشكل. يعني شو الوقتاش داروا هذا؟ كيفاش داروا الحساب؟ زادوهم على الاخر، ما فهمناش احنا. ما احنا نشجعوهم كيف فازوا بالكاس العالم، مبروك عليهم، شرفوا يعني افريقيا. ولكن المشكل هنا في الاحصائيات، يعني احنا نقولوا مكتوب من 6 جونفي حتى ل 15 اكتوبر هما فازوا بالكاس، ولكن هذا اللقب لم يرى اصلا في التصنيف مهدي. إيه قبل هي يعني هو شو يقول لك، هو شو يقول لك. هنا المشكل هنا تشوف اللي كاين خلل، يعني حتى كي خلاص يعني الحساب 15 اكتوبر ما كانوا فازوا والو، ما فازوا لا كان لما فازوا بالكاس. كاين يعني شغل كاين لم يحترم المنطق. هذه شغل زادوهم هكذاك. كانوا في demi-finale هما. donc حبيت تفهمني، يعني قلت لك 6 جونفي جنوب افريقيا اقل من 17 سنة توج بكاس امم افريقيا، اقل من 17 سنة توج باللقب وغير موجود في القائمه. mais انت حبست la liste، حبستها انت le 15 اكتوبر، ça veut dire مازال ما داو la Coupe du Monde. اقل من 20، اقل من 20، اقل من 20 سنه، جنوب افريقيا اقل من 20 سنه. هما حبسوا la liste le 15 اكتوبر، le 15 اكتوبر كانوا في demi-finale، يعني ما داوش لقب عالمي. قبل le 15 اكتوبر l'Afrique du Sud اللي لعبوا la finale تاع U20، Coupe d'Afrique U20 contre le Maroc. وتوجوا بها. ربحوا l'Afrique du Sud، صح. المدرب تاعهم. طيب. Bis repetita، راني نقول لك اليوم l'équipe africaine اللي دات Coupe d'Afrique ما تكونش nominée في جائزة تاع les Africains، و une équipe ما داش titre mondial à l'époque قبل le 15، le 15 ما كانوش داو le titre mondial، كما قال ما داو titre mondial، le 20 داوه، ما داوش un titre هما. كيفاش اليوم تحط une équipe nationale ما داتش titre mondial تحطها parmi les nominés وتنحي وحده دات Coupe d'Afrique، وتزيد تحطها الاستحداث انه تحشرها في وسط احسن المنتخبات، تحط U20؟ C'est jamais دير لهم انت وحدهم، قال à titre exceptionnel. ايه، احسن منتخب دير لهم جائزة spéciale، je sais pas. ويكون تنافس مع جنوب افريقيا. مثلا، علاش دير deux trois واعطيها لهم، y a pas de souci، احنا ما عندناش pas de souci. بصح انك انت تحط، انت تقول 15 clairement، يعني الحساب يكون من 6 janvier le 15 اكتوبر، وهما داو le titre le 20 octobre، ça veut dire نهار غلقت القائمة وحبست كانوا ما داوش titre افريقيا، titre mondial ما داوش الماروك من جنوب افريقيا. كانوا ما داوش titre افريقيا. هل فقدت ما داروش titre افريقيا. من خلال هذا التلاعب في التصنيفات وفي الاختيار، نقول انه بلا معنى هذه الجوائز، فقدت مصداقيتها، هو الاتحاد الافريقي اللي خسر المصداقية ديالو اليوم. لا لا لا، انا قلتها ça fait longtemps، انا عندي قناعة وما راهوش تحامل، اقول لك sincèrement انا ماشي تحامل، او قال ما تداو Coupe du monde U20 بصحتهم، لحقوا demi-finale بصحتهم، y a pas de souci، ما عندناش ضد هذه. احنا صار رانا ضد انه تستغل الكاف حتى في الاشياء اللي واضحة للعيان باش دير واش حبيت. يعني تاكد من هذه القائمة انه الكاف مختطفه. ممكن دير انت بيتكوفيتش وما يربحش، y a pas de souci، تقدر دير عمورو وما يربحش، y a pas de souci، oui، ولكن اقل شيء يكون عندك شوية اخلاق وتحط الناس qui méritent، تحطهم في la liste، لانه اليوم هنا كاين ايادي، اعتقد انا متاكد المغربية اللي فيها لقجع هو اللي راهو يتلاعب بمصداقيه la CAF. وهاد la liste اللي دارت، قلت لك فيها بالك 50 60% صحيحه، الناس qui ت mériter، ولكن فيها 40% حشو بطريقة غير اخلاقية وغير احترافية وغير موضوعيه. نحاو ناس ي mériter و وداروا ناس pratiquement ما ي mériter وش. كاين ثاني في احسن شبان، احسن لاعب شاب. كنت راح نوجه لك سؤال مهدي ضحاك، بالنسبة لاحسن لاعبين الشباب اللي في البطولات مثلا المحلية واللي خرجوا من البطولات المحليه، كذلك غياب جزائري واضح. شوف، كاين ثلاث لاعبين تاع المغرب تاع الفريق اقل من 20 سنة وقع هنايا فيها، ولكن انا نتكلم على لاعب كيما بولبينا، نتكلم على الجزائريين اللي في رايي عندهم مكانهم. بولبينا احسن هداف في الدوري الجزائري او اليوم في قطر، ما عندوش مكانه ممكن في هنايا. ابراهيم مازا. ابراهيم مازا، حاج موسى، يعني عندنا لاعبين اقل من 23 سنة ولا 23 سنة اللي يقدروا يكونوا في هذوما ابرز. ولا دير انت لاعبين اللي كما قلت بانوا غير في des petits tournois هكذايا، وانت عندك لاعبين اللي يلعبوا في ادوار كبيرة ما تحطهمش في la liste تاعك، يعني ما معناتها؟ لماذا في رايك مهدي ضحاك؟ لماذا؟ انا ما باليش شكون يخير. كي نعرف شكون يخير ويقول لي كيفاش يخير نقدر نقول لك لماذا. هكذا ما نقدرش نفهم، نشوف غير التلاعبات كما نقول من قبل، نشوفوا شغل كاين خيارات شغل هوائيه، شغل جاي ما بانش من راهم يجوا، شغل يحطوا لهم la liste وطبع. وشوف la liste. ما كانش. شوف la liste، شوف. هل هذا يعد رافق يعد؟ تفضل اذا عندك نقطه. لا، شوف la liste تاع les nominés تاع la liste، يعني meilleurs joueurs africains، c'est فيها هي زوج، c'est واحد زوج فيها خبث، داروا مايلي تاع بيراميدز باش يدخلوا le joueur marocain المليوي، باش يدخلوا معنا، parce que تصيبوا في l'interclub كاين meilleur joueur تاع interclub، c'est Afrique، obligé تصيب غير les joueurs africains اللي فيها بالقاسمي، تصيب deux، mais la liste الاولانية هذيك اللي فيها les meilleurs joueurs صالح، وتصيب فيهم les deux هادو. المليوي دخلوه على اساس parmi les meilleurs joueurs، ما قدروش ما يديروش un autre joueur، داروا le joueur. حتى مايلي ما نظنش عنده مكان، ماش نقصوا منه، يقدر يكون احسن لاعب في القاره، يعني في وعلاش زادوه؟ باش شو باش ما تبانش عيناني تسمى طلعوه، حطوه sous les projecteurs، le joueur تاع بركة حطوه sous les projecteurs. شو كاين اشرف حكيمي، oui، logiquement هو اللي يلعب في ال PSG، يلعب Ligue des champions. كي تحط un joueur كي تاع بركان. لا، نتكلموا. تحطوا انت parmi les، اسمح لي، تاع بركان تحطوا تما، وزعما باش تغلفها تحط joueur تاع بيراميدز معاه مايلي باش تحطوا parmi les meilleurs. حنا واش نشوفوا؟ الاولى نشوفوا les nominés تاع les meilleurs joueurs africains تاع صاحب ال ballon d'or، تصيب un joueur من بركان. واش معناتها؟ لا، هي شوف، هي en principe لاعبين اللي يكونوا في احسن جائزة احسن لاعب يلعبوا كامل في اوروبا، ما كانش يلعب، ما تمسخروش. باش يكون من القارة الافريقية ويكون في la liste لازم يكون يدار saison exceptionnelle. exceptionnelle، oui. لازم يكون جورج ويا ولا فهمت. طيب، كيفاش تفهم لي اليوم، فهمني يعني deux joueurs يعني des clubs africains اللي فيها bien sûr هما اصلا نهضر بركان وهذاك راح في جرتو، مايلي راح في جرتو، صافي هاد الزوج كاينين و joueur كيما و joueur، اسمح لي، و joueur كيما عموره ما كاش. معليش، ما يقولكش عموره، هضرنا على عموره، تقول لي بن سبعيني اقل من مايلي. اه، مثلا بن سبعيني، oui. يعني شو لان نهضروا على اللاعبين، احسن لاعب، la valeur تاع la valeur تاع اللاعب. بن سبعيني، oui. ولا واحد اخرين غير جزائريين لما ينشطوا في ابرز les meilleurs championnats européens. شو ما فيهاش، معليش تحب تحفز ولا تعاون اللاعب الافريقي، ولكن لازم يكون في المستوى باش تحطو مع هذوك احسن لاعبين. معليش، انا على المستوى، شوف dans le comparatif، شوف واحد من بركان، انت قلت meilleur joueur africain، généralement خارج افريقيا، l'Afrique تستعرف بهذه d'ailleurs. تقدر تحطو تاع ماني ماركا مع ليفربول، ما عطاوها له، ما عطاوهاش المحرز اللي جاب Coupe d'Afrique. كيفاش انت اليوم deux joueurs هذوما من championnat يعني افريقيا، من كل des clubs africains، parmi les meilleurs joueurs les nominés، وكيفاش ال meilleur entraîneur يعني algérien، يعني اللي دا l'Algérie la Coupe du Monde ما كاشو، ما يكونش. فهم هذه un joueur كيما عموره ولا بن سبعيني ما كاش. كي اعطيني باش تخدم المقاييس تاكم تخدموا فيها باش تحطوا انتم les meilleurs entraîneurs. وزيد من les meilleurs entraîneurs، يعني تنحي l'entraîneur تاع l'équipe d'Algérie وتصيب نتايا في ال meilleurs entraîneurs اربعة كلهم عندها علاقة مباشرة بالمغرب: les U20 تاع المغرب، les seniors تاع المغرب، والشان تاع المغرب، والبركان تاع المغرب. هل يتم القيام بذلك عمدا رفيق وحيد؟ انت الا تعتبره استفزاز علني من الاتحاد الافريقي؟ لانه لما تستمع الى تصريحات وتطرقنا في هذا البلاطو. احداث كثيرة صارت وتبين لك بلي le Maroc المغرب اختطف la CAF، مأكدة هذه. هذا موتسيبي هذا يسود ولا يحكم، وبالتالي هو تحت رحمة المغرب، وبالتالي أصبح يقبل بمثل هذه المهازل إن لم يكن من يعد القائمة هو الطرف المغربي. يعني بعض الاسماء اللي فيها الحشو، يعني مش اللي فيها الحشو والناس اللي mériter ونحاهم. تزين القائمه. لا، هما اليوم باينة clairement بلي المغرب يعني هبط trop، يعني très bas، c'est mesquin انه ت utiliser le football اللي يجمع بين الشعوب من اجل التفرقة بين الشعوب، باش دير la zizanie، باش اليوم تسوق افريقيا للعالم باسره.